too cold today. Yes, and I don't like rain. I don't either. What's wrong, my friend? I have final exams. I do too. What do you have for today? Actually, I have an English exam. Really? Yes. So do I. Okay, then we have to study. Yes, sure. As we saw in the beginning of this video, today we are going to be talking about to, so, either and neither in English. شو معاني هاي الكلمات وكيف نستخدمها في اللغة الإنجليزية. Before we go any further, please make sure you subscribe and hit that bell icon so you're notified every time I post a new lesson. والآن خلينا نبلش مع بعض. Let's get started. Okay, we use these words to, so, either and neither when we want to agree with what someone says, meaning I feel the same. إذا نستخدم هذه الكلمات لما بدي أوافق for agreement للموافقة، لما بدي أوافق على فكرة بحكيها شخص معين، سواء كانت هاي الفكرة إيجابية أو منفية. إذا لما أنا بدي أوافق، طبعا بمعنى أيضا يعني وأنا كمان. I feel the same thing. Okay, very nice. خلينا نبلش بالتو والطريقة الثانية اللي هي طريقة السو بالبداية. إذا let's start with to and so. To and so are used when we agree to positive sentences or positive statements. إذا بستخدم to والso مع الجمل المثبتة اللي ما بيكون فيها نفي. Okay, very nice. خلينا نشوف هاي الأمثلة. Let's see these examples. خلينا نحل بالتو والطريقة السو أيضا. Number 1, my sister likes ice cream. أختي تحب الايس كريم. مين بده يوافق على هاي الجملة ويحكي أنا كمان my brother. إذا أخوي بده يوافق على هاي الجملة ويحكي وأنا كمان بحب الايس كريم. خلينا نعملها ونشوف كيف اشتغلنا. أكيد راح أبلش بالتو وبعدين راح أشتغل على الطريقة الثانية وهي طريقة so. Okay. My brother does ونكتب to باللون الأحمر. My brother does to. إذا أنا شو عملت بالضبط؟ استخدمت auxiliary verb ثم to، فعل مساعد ثم to، فعل مساعد، وفي نهاية الجملة بكتب to. إذا دائما بستخدم الفعل المساعد ومن ثم كلمة to. أفعال مساعدة بستخدمها بدل الفعل أو إذا كانت موجودة بشتغل عليها. إذا هون كأني أنا عوضت محل اللايكس بداز، وأكيد إذا بكون في عندي لايك بعوض محلها بدو حسب الفعل. أوكي، very nice. Number 2, Anna can swim. أنا تستطيع أن تسبح. أوكي، عندي هون can الauxiliary verb. مين اللي بده يوافق؟ فاطمة. فاطمة أيضا بتعرف تسبح. خلينا نشوف. إذا فاطمة can وبنستخدم بعدين to. فاطمة can to auxiliary verb ثم to. Very nice. Number 3, Jack is very polite. جاك مؤدب جدا. هون عندي الverb to be، في عندي is. إذا بشتغل على الis. ممكن يكون are، ممكن يكون am حسب الفاعل مايك. إذا مايك. أوكي. مايك is to. إذا ومايك أيضا مؤدب. إذا auxiliary verb ثم to. عندي هون ال helping verb اللي هو الفعل المساعد. ممتاز. Number 4, they have got a training today.
هم عندهم تدريب اليوم. عندي هون have got present perfect الفعل present perfect. في عندي ال auxiliary verb اللي هو ال have. اوكي اذا مين اللي بيوافق؟ انا كمان عندي تدريب. فشو بحكي؟ I have to. very nice. اذا ال have ثم to. very nice. الآن خليني أستخدم الطريقة الثانية للموافقة في الجمل المثبتة، طريقة so. My sister likes ice cream. My brother does too. الطريقة الأولى. نستخدم الطريقة الثانية. أوكي. So does my brother. إذا أنا هون شو عملت بطريقة السو؟ بدأت الجملة بسو ثم الأوكسيلري فيرب ثم الفاعل. إذا السو نبدأ فيها الجملة ثم الفعل ثم الفاعل. أوكي؟ إذا دائما نبدأ بسو في الطريقة الثانية. أنا can swim. فاطمة can too. الطريقة الثانية so نبدأ فيها ثم can ثم الفاعل فاطمة. اوكي very nice. So can فاطمة. الطريقة الثانية. Jack is very polite. Mike is too. الطريقة الثانية نبدأ بسو. So الauxiliary verb is مين؟ Mike. Very nice. They have got a training today. I have too. الطريقة الثانية نبدأ بسو ثم الفعل have I. Very nice. إذا نستنتج من هذه الأمثلة إنه التو تأتي في نهاية الجملة وبعد الفعل المساعد. So to comes at the end of the sentence and right after the auxiliary verb. بينما السو تأتي في بداية الجملة وقبل الفعل المساعد. إذن so comes at the start of the sentence and before the auxiliary verb. تمام؟ Very nice. اوكي طبعا هون في الجملة الرابعة فقط ملاحظة بسيطة عن الفعل have. لما يكون لوحده في الجملة كفعل رئيسي مثل like فبعوض محله بدو أو does. For example لو حكينا الجملة they have a car مش they have got. اوكي they have a car. اوكي فبتصير الجملة I do too. I do too. ولو كان مفرد she does too. إذا زيه زي الفعل like. بس لما يكون كفعل مساعد في الجملة فبشتغل عليه نفسه. أوكي I have to or she has to. Very nice. Okay, now let's talk about either and neither and how we use them in English. Either and neither are used when we agree to negative sentences. إذن نستخدم ال either وال neither بمعنى أيضا مع الجمل المنفية في الموافقة مع الجمل المنفية. إذن أنا بدي أوافق على جملة أو فكرة ولكن منفية. أوكي very nice. خلينا نشوف كيف بنشتغل على ال either في البداية الطريقة الأولى بعدين بنشتغل على ال neither. Very nice. طبعا either أو neither ال pronunciation both are correct. اللفظ سواء either أو either اللفظ صحيح على كلا الجهتين. Very nice. Let's see these examples. الأمثلة. The first one they don't like walking. إذن رح نلاحظ إنه كل الجمل فيها نفي. Don't won't is not طبعا هي isn't the same thing. Didn't. فبالتالي رح نشتغل على ال either والطريقة الثانية in neither.
They don't like walking. هم لا يحبون المشي. مين اللي بده يوافق على هاي الجملة؟ أنا. فشو بحكي؟ بنشتغل على النفي نفسه. إذا لما يكون في نفي خلص بشتغل على النفي. فبحكي I don't either. Okay? I don't either. Very nice. Mr. حباس won't attend the meeting. السيد حباس لن يحضر المقابلة. اوكي؟ مين اللي بده يوافق وما بده يحضر مثل المستر حباس؟ مستر كامل، سيد كمال. مستر كامل yes won't ايش؟ either. اوكي؟ it's pretty simple. موضوع جدا بسيط. اذا بشتغل على النفي، بنزل النفي مثل ما هو وبكمل بإيذر. Clara is not a good dancer. Clara is not a good dancer. مش راقصة جيدة. اوكي؟ مين كمان بده يوافق؟ أليس. فبنحكي أليس or Alice isn't either. اوكي؟ very nice. وأليس كمان ليست راقصة جيدة. Number 4 she didn't finish the test. إذن هي لم تنهي الامتحان. اوكي. مين أيضا بوافق وما بينهي الامتحان أو لم ينهي الامتحان؟ he. فبصير he didn't either. اوكي؟ very nice. إذا شو عملنا؟ نزلنا النفي ثم كلمة either بكل بساطة. الآن نشتغل على طريقة neither. اوكي؟ الآن كلمة neither بدنا نعرف إنها هي نفسها تحمل معنى النفي، بالتالي بستخدم معها الايجاب positive. اوكي؟ بستخدم معها الايجاب. خلينا نشوف كيف الجملة الأولى بدها تصير. اوكي. They don't like walking. I don't either. خلصنا منها. الآن الطريقة الثانية نبدأ بكلمة neither. اوكي؟ neither. اوكي؟ الآن بدل ما أكتب don't بدي أكتب إيش؟ do ثم الفاعل I. إذا neither do I. neither do I. ليش؟ لأنه neither تحمل معنى النفي، فبالتالي بستخدم معها positive بدل don't do. The same thing here. بدل won't will. بدل isn't بستخدم is. بدل didn't بستخدم did. ثم الفاعل. إذا دائما نبدأ neither. أوكي. Mr. حباس won't attend the meeting. أوكي. neither. won't بنرجعها للإيجاب ترجع will. مين؟ Mr. Campbell. Very nice. Okay. Clara is not a good dancer. شو بنحكي؟ neither. بدال isn't بنستخدم is. neither is Alice. Very nice. She didn't finish the test. نستخدم neither في بداية الجملة. neither بدال didn't did. مين؟ he. neither did he. Okay? Very nice. إذا نستنتج من هذه الأمثلة أن either تأتي في نهاية الجملة بعد الفعل المنفي، بينما neither تأتي في بداية الجملة قبل الفعل اللي حولناه لإيجاب بعد ما كان منفي. So either comes at the end of the sentence
after the negative verbs. Neither comes at the start of the sentence before the verbs which aren't in their negatives. يعني هو بيكون بالأصل منفي، لما بستخدم neither بروح منه النفي. Very nice. Hopefully this video will be helpful for everyone. And if you guys enjoy this lesson, please come back for more videos on this channel English with Mr. Habbas. على أمل أن يكون هذا الدرس مفيد بإذن الله للجميع، وإن شاء الله نكون فرقنا بين استخدام to والso في الإيجاب، الإيذر والنيذر في النفي، وأكيد إن شاء الله صرنا نعرف إنه هاي الكلمات تستخدم للموافقة سواء في جملة مثبتة أو في جملة منفية. Until next time, see you guys. Bye bye.